سلام يا حلوين، كيفكم؟ اتمنى تكونوا بخير وبصحة وبعافية. عاملين شنو مع كوفيد 19 مع الكورونا؟ حفظنا الله وإياكم. هنا الدنيا عبارة عن هلع خرافي وخوف يعني أنا أتخيل ليه الناس حيموتها الخوف أكتر من إنه حتموتها الكورونا. في كمية بتاعت هلع ما طبيعية، في كمية بتاعت المحلات فاضية، المحلات عبارة حرفيا إنها فاضية من كل المواد الاستهلاكية، أكل، شراب، التواليت بيبرز، المهم كله مان. بس الناس تعمل حسابها خالص من ناحية كل البريكوشنز اللي هي طبعا بتكون لاقتكم 1590 مرة يا أول بابا دايما بيقول 1590، ما عارفة ممكن تبقى 91 92. المهم خلوا بالكم من نفسكم، من صحتكم، من أهلكم، وعوا الناس اللي حواليكم، وربنا يحميكم يا رب العالمين. أنا لي زمن ما قعدت صورتها، كنت عاملة عملية إزالة بتاعت مرارة، آخر حاجة عندي ممكن تنفجر وتتشال. الحمد لله الحمد لله نعمة الصحة. المهم حبيت أعمل لوك بسيط كده دي بباليت من Forever52 اللي هي التريندي باليت. كل المنتجات المتوفرة عندي بمتلكها من Forever52 في فيديو جميل مفصل خالص. هخلي لكم اللينك بتاعه هنا، شوفوها. الباليت لذيذة خالص. استعملتها تقريبا 3 ألوان تقريبا في الباليت. اللوك فيري سيمبل، ممكن يكون طلعة مسائية، يعني عيد ميلاد، طلعة مسائية، فسحة. المهم ما أنا بالنسبة لي ده فيري سيمبل لسهرة. أنا بعمل حاجات more complicated. اتمنى الفيديو يعجبكم. لو عجبكم ما تنسوا تعملوا لايك، تعملوا سبسكرايب، تدوسوا على المربع الاحمر وتدوسوا على all notification على اساس انه كل ما ينزل لي فيديو تجيكم به نوتيفيكيشن. تابعوا خطوات اللوك، يلا بينا.